أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم النفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر فالفلق وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وإلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل